السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة شروح مادة ليكونومي جينيرال بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا، علوم اقتصادية وعلوم التدبير المحاسباتي. فهاد لا سيونس غنشوفو لا دوزيام بارتي من لو شابيتر ديال لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال، وفيها غادي نتعرفو على les agrégats du revenu. بالنسبة les agrégats de revenu كاينين جوج لي برينسيبو agrégats. عندنا ال RNB le revenu national brut وعندنا ال RNBD. بالنسبة لل RNB القاعدة أو لا فورمول باش نحصلو على ال revenu national brut تناخدو le PIB وتنزيدو عليه les revenus extérieurs nets. وهاد لي revenus extérieurs nets كنلقاوهم من خلال لا فورمول ديال le revenu extérieur reçu moins le revenu extérieur versé. بالنسبة للدوزيام اغريغا ديال الريفوني اللي هو ال RNBD او le revenu national brut disponible، لا فورمول ديالو تناخدو هذاك ال RNB اللي ديجا حسبناه وتنزيدو عليه ترانسفير كورون نت. ترانسفير كورون نت يعني دوك التحويلات اللي قاموا بهم المغاربه المقيمين بالخارج كيصيفطوا فلوس هنايا للمغرب. وكاين تاني الاجانب اللي عايشين في المغرب وكيصيفطوا الفلوس للبلدان ديالهم. دونك باش نحسبوا الترانسفير كورون نت تناخدو الترانسفير courant net reçu moins transfert courant net versé. Donc le PIB ou نقدروا نشدو le PIB ونزيدو عليه le revenu et transfert courant net de l'extérieur. Donc عندنا جوج لحد الان شفنا جوج لي فورمول، يا اما كنخدم بالار ان بي بغيت نحسب الار ان بي دي كنخدم بالار ان بي ونزيد عليه ترانسفير كورون نت، اولا نخدم بالبي بي. الا خدمت بالبي بي خاصني نزيد الريفوني اي ترانسفير كورون نت دو ليكستيريور. اولا كنعرفوا ان الدخل الريفوني كيساوي الكونسوماسيون زائد لي بار. بحال شي دخل ديال شي فرد، شي ميناج مثلا خدام في شي اونتربريز كياخذ ان سالير، هذاك لو سالير شي حاجه تيستهلكها منه وشي حاجه تيخبيها تيدخرها. دونك هكا حنا نهضروا دابا على او نيفو ناسيونال. او نيفو ناسيونال غنتكلموا على الار ان بي دي في بلاصه الدخل ديال الميناج مثلا. هاد الار ان بي دي كيساوي ديبونس دو كونسوماسيون فينال زائد لي بار ناسيونال بروت. دونك عندنا هاد لي فورمول ديال الكالكول ديال الار ان بي دي. ار ان بي زائد ترانسفير كورون نت، او نشدو البي اي بي ونزيدو عليه الريفوني اي ترانسفير كورون نت دو ليكستيريور، او ناخدو ديبونس دو كونسوماسيون فينال ونزيدو عليها لي بار ناسيونال بروت. بالنسبه لليكتور ديال الار ان بي دي ناخدو واحد ديكزامبل. تقول au Maroc le revenu global s'élève à 1170 milliards de dirhams en 2021 par exemple. Donc هذه c'est la lecture ديال RNBD. بالنسبة les autres types d'agrégats عندنا les agrégats de dépenses. Les agrégats de dépenses فيها واحد المجموعة ديال les agrégats. كنبداو بالinvestissement national. هاد l'investissement national او الاستثمار الوطني يا اما نسميوه l'investissement national او نسميوه لا اف بي سي، سي لا ميم شوز. كيفاش نحصلوا على l'investissement national؟ تناخذوا الاف بي سي اف يعني فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس وكنزيدوا عليها الفارياسيون دو ستوك. لا ليكتور ديال l'investissement national تنقول au Maroc en 2021 l'investissement brut s'élève à وكنكتب هذاك لو مونطون اللي خرج ليا en milliards de dirhams.
Deuxième agrégat ديال dépenses, on a demande extérieure. Demande extérieure, tout simplement, هي l'exportation. هو الصادرات. الطلب الخارجي. يعني ملي كنصدر كنقول لبيت الطلب الخارجي. Donc demande extérieure هي les exportations. والlecture ديال les exportations كنقولوا au Maroc en 2021 la demande extérieure des biens et services est de وكنكتب هذاك الموطون اللي خرج ليا او اللي عندي ديجا في لي اكسبورتاسيون. تروازيام اغريغا ديال ديبونس عندنا الدوموند اكستيريور نت. دابا هذه ماشي الدوموند اكستيريور، هي الدوموند اكستيريور نت. كيفاش نت؟ تنحيدو منها لي زامبورتاسيون، كنشدو لي زيكسبورتاسيون وتنقصو منهم لي زامبورتاسيون. لي زيكسبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون كنسميوها الدوموند اكستيريور نت. La lecture ديالها au Maroc en 2021 le déficit commercial en biens et services اي علاش درنا الديفيسيت؟ لان في المغرب ديما تيخرج الديفيسيت كوميرسيال، ديما عندنا عجز في الميزان التجاري لان لي زيكسبورتاسيون ديما كيكون اقل من لي زامبورتاسيون اللي كنستوردو حنايا بزاف في المغرب، وبالتالي غيخرج لنا الريزولتا نيجاتيف. هذيك الريزولتا اللي خرجت نيجاتيف كنسميوها ديفيسيت كوميرسيال. والا خرج لك بوزيتيف راه كتقول ليكسيدون كوميرسيال. كتقول مثلا او ماروك الا ربما يخرج لنا يعني شي الي يكون عندنا لي زيكسبورتاسيون ان شاء الله اكبر من لي زامبورتاسيون غادي يخرج لنا ان اكسيدون كوميرسيال. هنايا كنقولوا او ماروك باغ اكزومبل في واحد لاني، ماشي ديما 2021 ولكن في واحد لاني لو ديفيسيت كوميرسيال ما نقولوا ليكسيدون كوميرسيال بلاصه الديفيسيت اللي خرج لنا ريزولتا بوزيتيف نقولوا ليكسيدون كوميرسيال او بيان اي سيرفيس اي دو. عندنا quatrième agrégat ديال الديبونس عندنا الدوموند انتيريور. دوموند انتيريور فيها الدي سي اف والاف بي سي، فيها الكونسوماسيون ديبونس دو كونسوماسيون فينال وفيها الاف بي سي. مع العلم ان الاف بي سي كما قلنا هو الاف بي سي اف زائد الفارياسيون دو ستوك كما شفنا في لاغريغا ديال لانفستيسمون ناسيونال. دونك دي سي اف زائد الاف بي سي او زائد لانفستيسمون ناسيونال او نديرو دي سي اف زائد اف بي سي اف زائد الفارياسيون دو ستوك. La lecture de la demande intérieure que au Maroc, par exemple en 2021, les dépenses de consommation finale et en bien de production sont deux. Les dépenses de consommation finale qui sont le DCF ou dépenses de biens de production qui sont le FBC, l'investissement. La consommation des entreprises qui sont l'investissement, mais consommation. Demande globale, الطلب الاجباري او الكلي هو الدي سي اف زائد الاف بي سي زائد لي زيكسبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون، اولا ناخذ الدي سي اف زائد الاف بي سي اف زائد الفارياسيون دو ستوك زائد لي زيكسبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون، اولا ناخذ الدي سي اف زائد الاف بي سي زائد دوموند اكستيريور نت اللي عندنا لي زيكسبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون هو الدوموند اكستيريور نت. بالنسبة للlecture نقولوا au Maroc en 2021 la demande intérieure et extérieure nette des importations est de وكنكتب هذاك لو مونطون اللي خرج ليا. كاين واحد لاغريغا اخر اللي هو لو طو دانفستيسمون. الطو دانفستيسمون او معدل الاستثمار الا كنشوفوا شحال كيشكل ليا الاستثمار بالبي بي. دونك شحال كيشكل ليا الاف بي سي بالناتج الداخلي الخام وكنضربو في 100. دونك الاف بي سي على البي اي بي فوا 100 غيخرج لك او بورسونتاج هنايا. دونك شنو غتقول في لا ليكتور؟ او ماروك l'investissement brut représente par exemple 30% de la richesse créée par l'économie nationale en 2021. يعني شحال كيشكل ليا الانفستيسمون بالناتج الداخلي الخام. Donc au Maroc, l'investissement brut représente 30% de la richesse créée par l'économie nationale en 2021. Donc voilà pour cette séance. On a expliqué les deux agrégats, les agrégats de revenus et les agrégats de dépenses. La partie prochaine, on va les agrégats de l'épargne. D'ici là, la vidéo est bénéfique pour vous. N'hésitez pas à partager cette vidéo وغنخليكم le lien de téléchargement ديال هاد le chapitre هذا في la description
حاولوا تيليشارجيوه. كنضرب لكم موعد الحلقة المقبلة بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.